يمه هذا شوية كاستر حار، خلي الحجي يدهن زردومه، ثواب مال ام الحسن هذا. ليش متعبة نفسك؟ شنو هاي الزحمة خاله؟ يمه هذا نذر برقبتي، اذا الله خلاني طيبة وسالمه كل سنة وكل عام اسوي. ديري بالك على الشيكاسه لا تنكسر بعد عمتك. صار خاله. الله يحفظك يمه ويستر عليك. ها خاله ايش بيك صافنه؟ لا ما بي شيء سلامتك، بس اقول سبحانه وتعالى الخالق مصنع ومعدل. سدي بابك الله يستر عليك يمه. اليوم زهرت مليانة. زهر ام الحسن فرحانة. اليوم زهرت مليانة. زهر ام الحسن فرحانة. اكرم تاخر بالمطر، اخاف الحظ الاسود يسويها ويصير اخر المقتولين بهاي الحرب. يا ستار، لا ابويا لا تقول هيك، ان شاء الله اكرم يرجع لنا بالسلامة وينور هذا البيت. هذا ما عاد جابته ثواب، خلي اجيب لكم خواشيك. اطمئن ابوي اطمئن اطمئن، ان شاء الله يرجع بالسلامة ونخلص من سالفة الحروب هاي.